السلام عليكم، صحة فطوركم. toujours محل كامليكس. bon هادي جلابة وقفطان بالكرابة. وسطاني هذا قفطان، والكالي تلبسه جلابة sans capuche. هذا مليفة، هذه جلابة تاع مليفة. بسم الله. bon كيما عودناكم chaque jour ان شاء الله ندير لكم couleur les modèles. هذه بداية، هذه بداية جاية deux pièces تاع لاصقة. هذا جابادور، bon فيهم les couleurs، هادو فيهم les couleurs و les tailles. هادي grande taille اللي قلت لكم عليها. هذا اللي راه برا في الوسطاني داك الكرونه فيه les couleurs تاعه شابين. bon هادي تاع الجوهرة تاع الحرير. ومن جلابة تاع الكراب هادي جديدة، bon فيها les couleurs. مرحبا بكم. المحل تاعنا جاي في رزيو، ال numéro 07 61 67 11 43. كاين les clients اللي لا غالب في النهار ما ردوش عليهم وكاع، سمحونا des fois تكون عندنا خدمة، والله رانا حتى في الليل des fois نردو عليكم، متزافوش منا. والسلام، بارك الله فيكم ومرحبا بكم والسلام عليكم.